جيت دخلت من الطاقة direct، ما حاولش نفهم، حالة كانت شاعلة بزاف، درنا اللي علينا، دخلنا، الدخان كان بزاف، النار لهبة، ما نشوف، ما شفنا والو. وش حنقول لك خويا العزيز، ربي يرحمه وربي يصبر والديه ان شاء الله. الحماية المدنية ساعتين ما جاوش، وولاد الحومه قعدوا مع la police تاع ال quatrième، هما اللي كانوا يخدموا في خدمة الحماية المدنيه. la police تاع ال quatrième كان يدخل داخل يحوس يجبد ال bébé، ومن بعد يخرج برا يشمخوه بال tuyau تاع الماء ويعاود يولي foncer يدخل داخل، وما قدرش، الله غالب. ال bébé كان تخبى تحت ال canapé، هو عم بالو كاش زنزله ولا ما على بالوش النار، ما يعرف الصغير. كي خرجوا بداو العياط، هرب لهم، تخبى تحت ال canapé.